रुखे मुस्तफा वो किताब है जो मोहब्बतों का निसाब है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم.